الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد جبار السماوات والأرض كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. وأشهد أن لا إله إلا الله ربي وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. الله أكبر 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 عدد ما تحركت قوافل الحجيج شوقا إلى بيت الله الحرام. الله أكبر عدد ما نزل حجاج بيت الله الحرام في تلك الرحلات. الله أكبر عدد ما خرجوا إلى منى. الله أكبر عدد ما صعدوا إلى جبل عرفات. الله أكبر عدد ما باتوا بمزدلفة. الله أكبر عدد ما طافوا بالبيت العتيق. الله أكبر عدد ما سعوا بين الصفاء والمروة. الله أكبر عدد ما خشعوا وذكروا الله وكبروا ولبوا وبكوا من خشية الله سبحانه وتعالى. الله أكبر عدد ما غفرت لهم خطاياهم وعادوا كيوم ولدتهم أمهاتهم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون، هذا هو يوم عيد الأضحى المبارك، ويسمى بيوم الحج الأكبر لأن الحجاج يقضون فيه أكثر مناسكهم، يرمون الجمرات ويطوفون بالبيت العتيق ويسعون بين الصفاء والمروة ويذبحون هداياهم ويقصرون ويكبرون ويلبون. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. ما أجمل أيها الإخوة الكرام في الله وأمة الإسلام اليوم تحتفل بهذا العيد المبارك. بالأمس القريب استقبلنا عيد الفطر المبارك بعد ركن من أركان الإسلام ألا وهو الصيام، واليوم نستقبل ركن من أركان الإسلام وهو أيضا عيد الأضحى المبارك، وهو كما تعرفون الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا. انظروا هنا أيها الإخوة الكرام في الله، سبحان الله، في شهر رمضان عندما ذكر الله سبحانه وتعالى الصيام قال يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. لماذا يا رب؟ قال لعلكم تتقون. وكأن الأعمال سبحان الله، الله سبحانه وتعالى يعطينا هذا المواسم لكي نتزود بالتقوى ولكي ننال أيضا التقوى. فالله هنا عندما ذكر الحج قال وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. مشهد عظيم. ثم يقول الله سبحانه وتعالى ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم. وأنتم تلاحظون وتشاهدون هذا المنظر العظيم والوقوف بعرفات، إنه والله أيها الإخوة الكرام في الله لموقف عظيم. ولذلك تخيلوا في هذا اليوم المبارك الذي يعتبر أعظم يوم طلعت عليه الشمس ويوم عرفة، تخيلوا إن الله سبحانه وتعالى ينزل نزولا يليق بجلاله وعظيم سلطانه إلى السماء الدنيا لكي يباهي بحجاج بيت الله الحرام ويقول يا ملائكة انظروا عبادي هؤلاء أتوني شغفا غبرا أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم. أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم. وأنتم تلاحظون وتشاهدون هذا الموقف العظيم، سبحان الله، من كل فج عميق لا تكاد تعرف غنيهم من فقيرهم ولا رئيسهم من مرؤوسهم ولا أميرهم
ولا عزيزهم ولا دليلهم، الكل هنا سواء. وهذا هو ديننا الإسلامي الذي جاء من أجل التساوي. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. نعم أيها الإخوة الكرام في الله، في الحج يأخذ المسلمون العبر والعظات منها أن هذه الأمة هي أمة حية، أمة متماسكة رغم الأحداث التي تمر بها هذه الأمة، إلا إنها أمة متماسكة حية. وأنتم تلاحظون من كل فج عميق ما في دولة من دول هذا العالم إلا وهم موجودون هناك يحجون هناك في بيت الله، لأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. ويقول نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم محذرا من كان يملك الزاد والراحلة ولم يحج مات يهوديا أو نصرانيا والعياذ بالله. إنه لشرف عظيم لحجاج بيت الله الحرام، كيف لا؟ ونبيكم محمد صلى الله عليه وسلم يقول: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة، من حج ولم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. نعم أيها الإخوة الكرام في الله، إنها أيام عظيمة، وأنتم تشاهدون هذه الأمة وهي متوحدة ومتماسكة في جميع أنحاء العالم. الحجاج يؤدون مناسك الحج، والمسلمون في كل بقاع الأرض صائمون قائمون حامدون ذاكرون مكبرون شاكرون لله سبحانه وتعالى، وهذا من فضل الله سبحانه وتعالى على هذه البشرية. تخيلوا أيها الإخوة الكرام في الله في هذه الأيام بالذات التي ذكر عليها النبي محمد صلى الله عليه وسلم، قال: أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر لله سبحانه وتعالى. بل ذكر الله سبحانه وتعالى عن الحجاج وهم في ذلكم الموقف العظيم وهم متعبون ومرهقون، ومع ذلك قال الله سبحانه وتعالى لهم: فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم وشد ذكرا. ذكر الله سبحانه وتعالى في هذه الأيام لا ينبغي علينا في مثل هذه الأيام كما ذكرت لكم، كما قال نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم: أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر لله سبحانه وتعالى، فاذكروا ملك الملوك وكبروا ولبوا الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر والله الحمد. أيها المسلمون، يسمى عيد الأضحى المبارك بهذا اليوم لأن المسلمون يقدمون الأضاحي تقربا إلى الله سبحانه وتعالى. ولذلك يا أيها الإخوة الكرام في الله، لما فعلا هذا اليوم يسمى يوم الفداء، يوم التضحية، كيف لا؟ وهو يذكرنا بموقف أبو الأنبياء إبراهيم عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة وأتم التسليم، لما أراد أن يقدم ابنه، وأنتم كما تعرفون أنه رأى في المنام أنه يذبح ابنه. لا إله إلا الله، أب يذبح ابنه. انظروا أيها الإخوة الكرام في الله. ولذلك ذكر الله سبحانه وتعالى هذا الموقف، وهو والله موقف عظيم لأصحاب القلوب السليمة. قال الله سبحانه وتعالى عن إبراهيم: فلما بلغ معه السعي قال: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. وتخيلوا جاءت هذه الرؤيا لإبراهيم عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة وأتم التسليم وقد بلغ من الكبر عتيا، وأصبح ابنه يقوم على خدمته ويرعاه. انظروا إلى التضحية وإلى الفداء، إنه إبراهيم عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة وأتم التسليم. وانظروا إلى التربية العظيمة لنبي الله إسماعيل، ماذا قال؟ اسمعوا أيها الإخوة الكرام في الله، وانظروا إلى هذه التربية الإيمانية اليوم. كم نحن بحاجة إلى هذه التربية. شبابنا اليوم وأبناؤنا لا يصلون ولا يعرفون أين الله سبحانه وتعالى إلا من رحم الله سبحانه وتعالى بهم، ضائعون لاهون ساهون سامرون راقدون، لا يعرفون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما واجباتهم؟ يعيشون بلا هدف وبلا غاية وبلا ثمرة. نسأل من الله سبحانه وتعالى السلامة والعافية. انظروا ماذا قال إبراهيم لابنه: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. انظر، أراد إبراهيم، كان باستطاعته أن يذبحه على خفية منه أو أن يفاجئه بالذبح، لكن أراد إبراهيم أن يختبر إيمان ابنه. فماذا كان جواب هذا الابن الطائع الصالح؟
قال يا أبت فعل ما تؤمر. لا الأمر أمرك ولا الأمر، انتهى الأمر. يا أبت فعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. انظروا أيها الأخوة الكرام في الله إلى مدى هؤلاء كانوا متمسكين بالإيمان، إلى أي مدى غزا الإيمان بشاشة قلوبهم فغير مجرى حياتهم. اسمع، قال يا أبت فعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما إبراهيم وإسماعيل فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. بعدها قال الله وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم. منذ ذلك الوقت أمة الإسلام تقدم هذه الأضحية تقربا إلى الله سبحانه وتعالى ملة أبيكم إبراهيم وسنة نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم. ولذلك وصف الله سبحانه وتعالى إبراهيم إمام التوحيد بقوله إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. إن إبراهيم لحليم أواه منيب. اسمع يا إنه وصف عظيم يذكر الله سبحانه وتعالى عن إبراهيم أنه كان كثير التأوه والبكاء من خشية الله سبحانه وتعالى. مع هذا كل أيها الإخوة الكرام في الله هذا الرجل الذي يعتبر إمام التوحيد وإمام القيم وإماما للأخلاق، ومع هذا كل أيها الإخوة الكرام في الله كان كثير الخشية من الله سبحانه وتعالى. إن إبراهيم لحليم أواه منيب. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. هؤلاء رفعهم الله سبحانه وتعالى، وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء. هنيئا لمن كان يمتلك عند الله سبحانه وتعالى مكانه، هنيئا لمن كان له عند الله سبحانه وتعالى مقدار. ولذلك يا أيها الإخوة الكرام في الله أعظم ما يخشى الإنسان على نفسه ولا حول ولا قوة إلا بالله يوم القيامة أن يكون ممن قال الله عنهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا، أي ليس لهم وزن ولا مكانة في ذلكم اليوم. نسأل الله الستر والسلامة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون، وأنتم بإذن الله سبحانه وتعالى ستذبحون بإذن الله بعد صلاة العيد، ويجوز للإنسان الذبح من أول أيام العيد إلى ثالث أيام التشريق. وكما تعرفون أن أول يوم من أيام التشريق بإذن الله يبدأ غدا، لكن الذي أريد أن أوضح فيه ينبغي علينا جميعا في مثل هذا اليوم أن لا يبقى مسكينا ولا فقيرا في مثل هذا اليوم. بالله عليكم يا أيها الأخوة الكرام في الله، الذي يحز في النفس ونحن في يوم العيد يوم فرحة وسرور وبهجة وسعادة لا توصف، لكن مع هذا كله الذي يحز في أنفسنا أن هناك من الناس من اليمنيين من لا يجد ولا حول ولا قوة إلا بالله ما يضحي، بل لا يجدون في بيوتهم شيء. نسأل الله الستر والسلامة. وعبركم نوصل بإذن الله سبحانه وتعالى رسالة في كل مدينة، في كل قرية، في كل حي. ينبغي علينا كيمنيين أن نقدم المساعدات للفقراء والمساكين. كل منا يفتش عن جيرانه، عن أخيه. والله يا إخواني الكرام في الله، كيف يطيب الإنسان أن يأكل ما لذ وطاب من المأكولات والمشروبات ومن اللحوم وجاره لا يجد شيئا؟ أي قلوب يملكون هؤلاء يا أيها الإخوة الكرام في الله؟ ينبغي علينا في مثل هذا اليوم أن لا يبقى فقير ولا مسكين. ينبغي علينا أن ندخل الفرحة والسرور إلى قلوب هؤلاء. إن لم ندخلها بالله عليكم اليوم متى سندخلها؟ إن لم نقم مع إخوتنا اليوم المساكين والفقراء والمساكين متى سنقف بالله عليكم مع هؤلاء الذين لا يجدون؟ أصبح بعض اليمنيين لا يجدون اللحم
إلا في العام مرة، وبعضهم في العام مرتين، نسأل الله سبحانه وتعالى الستر والسلامة. ينبغي علينا أن نتذكر هؤلاء. وفي بلادنا وفي هذه المنطقة نعمة من الله سبحانه وتعالى أن فاعلين الخير كل يقوم بواجبه. أتمنى بإذن الله سبحانه وتعالى أن تصل رسالتنا إلى اليمنيين بشكل عام، إلى أولئك التجار، إلى أولئك الأغنياء. يوجد لديكم في كل حارة فقراء ومساكين ومحتاجين، ينبغي عليكم أن تفقدوهم، وخاصة في مثل هذا اليوم المبارك. وأيضا هناك سنة لا يقيمها إلا كثير من الناس، إلا قلة من الناس، وهو يا أيها الإخوة الكرام في الله من السنة في الأضحية أن تأكل ثلثها وتصدق بثلث وتهدي بثلث. طبعا هذا الكلام لمن يضحي وله القدرة على الاستطاعة أن يضحي، لأننا نعرف أن غالبة اليمنيين اليوم لا يستطيعون أن يضحون بسبب أحوالهم المادية والأوضاع الاقتصادية التي تمر بها. لكن أقول لكم أيها الفقراء، يقول نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم ثبت عنه أنه ضحى بكبشين أملحين أقرنين، فكبش عن نفسه وكبش من فقراء أمته، صلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. قل قولي هذا واستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أيها المسلمون، هذا هو يوم فرحتكم، يوم سعادتكم، عندما تصلون أرحامكم، عندما تحبون بعضكم بعضا. وأنا في كل عيد نسأل من الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من عباده الصادقين المخلصين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. في كل عيد أذكر هذا الكلام مرارا وتكرارا. ينبغي علينا في مثل هذا اليوم أن نخرج الأحقاد والأحساد والأمراض من قلوبنا. هناك من الناس سبحان الله من يأخذ بهذه الكلمات، وهناك من الناس ولا حول ولا قوة إلا بالله أصبحوا ممن قال الله عنهم وما أنت بهادي العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. القلوب كثيرة جدا، وأنت يا أخي الكريم فتش على قلبك. سبحان الله، هناك قلب وجل خائف شفاف، وهذا القلب ذكره الله سبحانه وتعالى. نسأل الله أن يجعلنا وإياكم من أصحاب هذه القلوب الذين إذا ما سمعوا وعوا. قال الله سبحانه وتعالى إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. وجل شفافة، لا تستعمل القرآن الكريم. قال وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. وهناك أيضا قلب مطمئن، قال الله عن هذا القلب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وهناك أيضا قلب منيب، وذكر الله سبحانه وتعالى عن هذا القلب فقال الله سبحانه وتعالى من خشي الرحمن بالغيب وجاء من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وأيضا قلب سليم من النفاق والأحساد، من الشرك والرياء والغل والحقد والحسد. ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا
إلا من أتى الله. أتى الله بماذا؟ أموال وشركات وغيرها؟ لا والله، إلا من أتى الله بقلب سليم. وأيضا هناك والعياذ بالله قلب قاسي. هذا القلب القاسي ولا حول ولا قوة إلا بالله لو تحاضره من الليل والنهار لا يسمع ولا يعقل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولذلك يا أيها السادة، هناك من الناس كما ذكرهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم أصبحت قلوبهم كالكوز مجخيا، لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا. ثم قست قلوبكم بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. هناك من الناس قلبه قاسي على جيرانه، على صاحبه، قد تختلف انت بشيء بسيط ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لكن تجده يظل حاقدا عليك حتى يموت. بل يا أيها الإخوة الكرام في الله، هذا القلب القاسي ودخلت في أشياء كثيرة فوجدت أشياء عجيبة ولا حول ولا قوة إلا بالله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يصلح حالنا. والله يا أيها الإخوة الكرام في الله الذي لا إله غيره، ما أصبح حالنا كما ترون ولا حول ولا قوة إلا بالله. ذمم مخربة، أخلاق مدهورة، فساد في كل مكان، إلا بسبب قسوة القلوب. بعض الناس مستعد أن يحمل حتى على مستوى الأرض، يختلف انتوى على شيء من الأرض ليس عنده ذمة ولا ضمير ولا إنسانية ولا خوف من الله سبحانه وتعالى يمنعه ولا يردعه. ما الذي يجري اليوم يا أيها؟ والله لو ذهبتم لوجدتم أمرا عجابا في المحاكم. دائما الاثنين هؤلاء واحد منهم على الحق والآخر على الباطل. لكن لو وجد الإيمان، لو وجد الخوف من الله سبحانه وتعالى، ما رأينا هذه الأشياء التي تمر اليوم في بلادنا. بل بعضهم مستعد أن يعطي أموال للحاكم لكي يأخذ مال أخيه. إنها القساوة التي تمر ولا حول ولا قوة إلا بالله في قلوبنا. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة. والله تشبيه، نسأل الله أن يعافينا وإياكم، نسأل الله لا يجعلنا وإياكم من هذه القلوب. قال فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وتخيلوا أعظم من هؤلاء، قال وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. الحجارة فيها خير كثير. قال وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء. هذه الحجارة. قال وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. كل واحد منا يفتش عن قلبه، يراجع نفسه. الإنسان العاقل الذكي لا يدخل في قلبه إلا الخير، يجعل قلبه سليما طيبا نظيفا. والله بعض الناس ولا حول ولا قوة إلا بالله لو أتيت بماء زمزم وغسلت قلبه لن ينضف ولا حول ولا قوة إلا بالله من الأوساخ والأدران الذي قد مرت فيه. ولذلك قال الله كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. إن هناك من الناس لو أعطيته وقمت بتنظيف هذا القلب، اللحمة الصغيرة الموجودة، هذا العضو الصغير، لو أوتيت بالمنظفات ما نظف هذا القلب ولا حول ولا قوة إلا بالله. لأن هناك أدران وأوساخ ومعاصٍ وسيئات في هذا القلب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إذن ينبغي علينا أن نتصافح اليوم فيما بيننا. هناك تخيلوا من الناس مع أخوه، بالله عليكم اليوم يوم عيد، إذا لم تتفق اليوم مع أخوك، مع ابن عمك، مع صاحبك، مع جارك، هناك من الناس تخيلوا حتى متخاصم مع أخته، وهذا معك يعني من الذي أصابنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. هناك من الناس سنوات، أنت بالله عليك متى ستتوب؟ متى ستعود إلى الله سبحانه وتعالى؟ متى ستتصالح مع نفسك أولا؟ لأنك عندما تجعل قلبك سليما طيبا مباركا تكون أنت أول السعداء وأول من يجد الراحة والأمن والاستقرار في نفسه. لكن والعياذ بالله عندما يتحمل الإنسان الناس ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بل هناك أناس تخيلوا وصلوا عمره 60 و70 سنة. ايش تتوقع يا أخي الكريم؟ ماذا تتوقع؟ يعني 60 70 سنة تتوقع ماذا؟ ماذا تتوقع بالله عليك؟ ماذا تنتظر من أخيك من قريبك؟ ماذا تنتظر منه؟
بل أصبح ولا حول ولا قوة إلا بالله من يقول كلمة الأقارب أقارب. لا والله، الله سبحانه وتعالى ذكر أن هؤلاء الأقارب هم سند لك يا أخي الكريم، ولا تصدق مثل هذا الكلام. ينبغي عليك أن تصل أقاربك، أن تزور أرحامك في مثل هذا اليوم المبارك. لا بد اليوم أن يكون عيدنا أفراح وسرور، عيدنا زيارة للأرحام والأقارب، عيدنا مسح على رؤوس الأيتام، عيدنا إعطاء للفقراء والمساكين، عيدنا إعطاء الأرامل والمحتاجين من الأموال ومن اللحوم وما غيرها في مثل هذا اليوم المبارك. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون، وهذه رسالة أبعثها إلى إخواننا السياسيين في هذه البلاد، وأقول لهم ينبغي عليكم أن تنشروا اليوم ثقافة الحب والسلام. اليمنيون وصلوا الآن ما يقارب 10 سنوات وهم في حروب، وحالة اليمنيين لا يعلمها إلا الله سبحانه وتعالى. أيها السياسيون، وبإذن الله سبحانه وتعالى أنا على ثقة بإذن الله سبحانه وتعالى أن رسالتي هذه بإذن الله ستصل إليهم عبر وسائل التواصل الاجتماعي، وأقول لهم أيها السياسيون، إن الخارج لا يريدون لبلادنا الخير أبدا، والله الذي لا إله غيره لن تقوم لكم قائمة أيها السياسيون ما لم تصطلحوا مع بعضكم. مجرد أن اصطلحتم الآن بدأتم في فتح الطرقات التي كنتم محاصرين الشعب اليمني، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أنتم عندما تصطلحون مع بعضكم وأنا أناشدكم وأقول لكم أين يمنيتكم؟ أين عروبتكم؟ يعني شيء مخيف. النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال: أتاكم أهل اليمن هم أرق قلوب وألين وأفئدة، الإيمان يمان والحكمة يمانية. أين هي الحكمة منكم؟ أين هي رقة القلوب منكم؟ الشعب اليوم يعاني ولا حول ولا قوة إلا بالله الأمرين كما تعرفون، حالة صعبة، ونسأل الله سبحانه وتعالى السلامة. ينبغي عليكم أن تراجعوا أنفسكم. إلى هنا ويكفي إن كان لكم عقل، لأن هذا الشعب الصابر المسكين المغلوب منتظر منكم اليوم كلمة: أن تتوحدوا. أنتم يمنيون بالله عليكم ما الذي ينقصكم أن تتوحدوا، وأن تكون كلمتكم واحدة، وأن تعودوا لليمن دوره وحضارته. اليوم اليمنيين ولا حول ولا قوة إلا بالله مشتتين في كل أنحاء العالم، وأنتم ترون حال اليمنيين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يصلح حالهم. والله لو اتحد السياسيون مع بعضهم. الشعب اليمني شعب طيب مبارك سهل يسير، ولقد رأيتم عندما فتحت بعض الطرقات كيف التقى المتقاتلين وكيف كانت العناق فيما بينهم. دليل واضح على أن هذا الشعب شعب واحد. ينبغي علينا ألا تفرقنا الأحزاب ولا الجماعات، ويكون شعارنا اليمن أولا. معقول أن هؤلاء السياسيون ضاعت منهم الوطنية؟ أين وطنيتهم هؤلاء؟ ولا حول ولا قوة إلا بالله. نحن على ثقة بإذن الله سبحانه وتعالى أن في هذه البلاد الرجال المخلصون بإذن الله سبحانه وتعالى سيخرجون بها إلى بر الأمان، لكن عندما يتفق مع بعضهم البعض، وعندما يتحاورون مع بعضهم البعض، وعندما يقدمون مصلحة البلاد على مصالحهم الشخصية. الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. وأختم أيها المسلمون، كما تعرفون بغزة حالة ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يدمي القلب عندما ترى إخواننا هناك سنوات وهم يعانون الحصار والقتل والتشريد ليلا ونهارا، حتى إن الإنسان العاقل والإنسان الذي يمتلك قلب لن يستطيع أن يشاهد تلك الأحداث والمجازر اليوم التي تمر بإخواننا هناك. يموتون عطشا ونهر الفرات والنيل ولا حول ولا قوة إلا بالله بيد العرب لا يجدون لقمة العيش، وأمة الإسلام الذي تمتلك كل مقومات النصر ولا حول ولا قوة إلا بالله تخلى الجميع عنهم إلا باستثناء الشعب اليمني، هذا الشعب اليمني العظيم الذي دائما
يكونوا في مقدمة الصفوف للدفاع عن المال وعن العرض وعن مقدسات الأمة. شكرا لهذا الشعب وشكرا لحكومته. ونشكر أيها الإخوة الكرام في الله كل الشعوب العربية من الجزائر إلى مصر، أولئك الذين يتحدثون عن القضية الفلسطينية، أولئك الذين يتحدثون عن إخواننا الذين يشردون وتدمر بيوتهم ولا حول ولا قوة إلا بالله. الشعوب كما ذكرت لكم في خيرا كثيرا، وبإذن الله سبحانه وتعالى إن النصر بإذن الله مع الصبر. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون وإن جندنا لهم الغالبون. ستعود هذه الأمة بإذن الله سبحانه وتعالى. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة وفي كل بقاع الأرض يا رب العالمين. اللهم انصرهم على الصهاينة المعتدين، اللهم انصرهم على الصهاينة المعتدين. اللهم عجل بالفرج عن إخواننا في قطاع غزة. اللهم يا قيوم السماوات والأراضين نسألك فرجا ومخرجا لليمنيين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فرج همنا ونفس كربنا وارفع ما حل بهذه البلاد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وحد صفهم واجمع كلمتهم وألف بين قلوبهم. اللهم ألف بين قلوب اليمنيين، اللهم ألف بين قلوبهم ووحد صفهم واجمع كلمتهم وفرج عن هذه البلاد ما حل بها برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين ويا قيوم السماوات والأراضين. نسألك اللهم التوفيق والسداد والنصر على الأعداء. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وعليكم من الله الصحائب والرحمة والمغفرة.